في عصر تعتمد فيه حياتنا على الإنترنت والتطبيقات المركزية، يظهر فجأة حل بديل يزور جذور التواصل المباشر: تطبيق بيتشات. مؤسسه جاك دورسي، الرجل الذي أعاد تشكيل تويتر قبل أن يغادر منصبه، يعود اليوم ليقدم لنا تجربة مراسلة بلا خادم، بلا ربط بالإنترنت، وبضمان تشفير متكامل. أولاً، البداية من تويتر إلى التواصل اللامركزي. قبل سنوات عرفناه كرئيس تنفيذي لتويتر، يقود المنصة نحو عوالم جديدة، يواجه التحديات القانونية والتقنية ثم يتخلى عن المنصب. اليوم يعود ليعلن مشروعه الشخصي الذي عمل عليه في سرية خلال عطل نهاية الأسبوع. حلم بسيط: أن تتحدث إلى صديقك دون وسطاء، دون خوادم، ودون سحابة. ثانياً، ما هو بيتشات؟ بلا إنترنت، يستخدم تقنية بلوتوث مش لربط الأجهزة القريبة ببعضها البعض. لا مركزي بالكامل، لا حاجة لأرقام هواتف، ولا لإنشاء حساب، ولا لأي بيانات شخصية. تشغيل مباشر، أي جهاز قريب يضاف تلقائياً إلى الشبكة ويمكنك الدردشة فوراً. ثالثاً، الخصوصية أولاً وتشفير من المستوى العسكري. تشفير النهاية إلى نهاية كارف 2519 EASGCM يجعل الرسائل مفكوكة لدى المستقبل فقط. هوية مؤقتة ومجهولة، كل جلسة دردشة تولد معرفا جديدا بلا اسم أو رقم. وضع الذعر Panic Mode، 3 نقرات تمحو كل البيانات المحلية فوريا لحمايتك من الفحص المفاجئ. قنوات خاصة بكلمة مرور ورسائل وهمية تعيق أعين المتطفلين. رابعاً، كيف يعمل مش بلوتوث؟ الأجهزة تلتقط بعضها البعض عبر البلوتوث التقليدي، ثم تعيد توجيه الرسائل بشكل شبكي لتمد مدى التواصل إلى أكثر من 300 متر. لا يتطلب اتصالاً بالإنترنت أو حتى شريحة هاتف، فقط بطارية وجهد صغير في المعالجة. قريباً يخطط الفريق لإضافة واي فاي دايركت لتسريع نقل البيانات وتوسيع المسافة. خامساً، سيناريوهات الاستخدام. حالات الطوارئ والكوارث. حين ينهار الإنترنت، تظل قنوات تواصل تعمل محلياً. التجمعات والاحتجاجات، مراسلة آمنة بلا تعقب. المناطق النائية، تواصل دون تغطية شبكات الهاتف المحمول. التخييم والرحلات البرية، مشاركة الصور والرسائل بين الأصدقاء بدون نقطة اتصال. سادساً، التحديات والمخاطر. واجه بعض المستخدمين مشكلات انتحال الهوية لأنه يعتمد على معرفات قابلة للتغيير. لم يجري اختبار أمان شامل من جهة ثالثة بعد، مما يفتح باب القلق حول الثغرات المستقبلية. الاعتماد على البلوتوث قد يستهلك البطارية بسرعة في بعض الأجهزة. سابعاً، قصة التطوير. قيل أن جاك دورسي أعطى مساعده الذكي جوس مهمة كتابة جزء من الكود والتأكد من سلامته. المشروع بدأ كتجربة عطلة نهاية الأسبوع، ثم نما إلى اختبار 2000 مستخدم عبر تيست فلايت على iOS. الإصدار التجريبي لأندرويد قيد التطوير حالياً، مع خطط لطرح نسخة رسمية خلال الأشهر المقبلة. ثامناً، التأثير على مستقبل المراسلة. يعيد طرح السؤال: هل نحتاج بالفعل إلى الخوادم المركزية؟ هل يتجه العالم نحو بروتوكولات لا مركزية أكثر تحافظ على الخصوصية وتقلل من الاعتماد على شركات كبرى؟ بيتشات نموذج مبكر لحقبة قد نعود فيها لأساسيات التواصل الجسوري peer to peer. تاسعاً، خلاصة وتوقعات. بيتشات ليس بديلاً كاملاً لواتساب أو تيليجرام اليوم، لكنه فتح باباً للتفكير بمعمارية مختلفة. نجاحه سيعتمد على مدى استقرار الشبكة اللاسلكية وتحسن عمر البطارية. في المستقبل قد نشهد تطبيقات اجتماعية وبحثية تعمل بنفس التقنية، تبشر بعالم أكثر خصوصية وحرية. خاتمة الحلقة: جاك دورسي من تويتر إلى بيتشات، رحلة تثبت أن العقل التقني لا يهدأ ولا يتوقف عن الابتكار. سواء نجح بيتشات في تغيير قواعد اللعبة أو بقي مشروعاً تجريبياً، فهو بلا شك خطوة جريئة في اتجاه التواصل اللاتركيزي. ما رأيك في بيتشات؟ هل جربته؟ هل ترى مستقبلاً لتطبيقات التواصل بدون إنترنت؟ شاركنا وجهة نظرك في التعليقات، ولا تنسى الاشتراك في فانتاي بودكاست لتصلك كل الحلقات الجديدة عن أهم الابتكارات التقنية.